صاير شيخ يابر؟ لك مواقف هنا بشط العرب عبادان. يوم ما سديت بابك شيخ يابر يا فخر، وانا اشحت من حل الله الكرم من كفك شطر، كرست لجود عمرك لا هو يوم ولا شهر، خط احمر يابر ورجاله خط احمر. تكريما الهوس الحجي غالب. طال عمرك حجي غالب، يل إلك هيبة وقدر، وانت بكتاب الشهامة نذكرك بأول سطر، لو ان توقف بالمواسم وقفتك بيرك نصور، خير والناس يحمدونه حسنان السلف لجفاك جمال الحيد ما جيته، انتصب ماتم الهوس عليك راس القلم طينيته، لسان الشعر يرتلقام، لسان الشعر يرتلقام، من جرحت قافيته وخليت الحي ناصب نيب. حياك الله العام شيخ يابر، حجي غالب وعم ابو جمال، حيا الله.